خلصوها الاساتذه، معوقات احنا نخلصوها باش تنقلنا. مدرسه كارثه، المراحل حتى parent d'élève خلص 2 ملايين و500 باش dépurgea ونقى المراحل وعمرنا ال citerne. رانا كي نحضروا يقولوا لنا ما عندنا ما نديرو لكم، ما كاش budget. Alors حنا اساتذة البارح خرجنا 11 تاع الليل، استاذ يسيق، سيقنا ونقينا وعقمنا الاقسام، نقيناهم في 3 ايام. نقوا حنا الاساتذة باش ندخلوا التلاميذ ولادنا في النقاء. هذه مشكلة كبيرة رانا نعانيو منها استاذ. زيدوا شحال. كل عام. زيدوا شحال مشاكل. هذه هي مشاكل الطاولات من وقت الاستعمار، طاولات من وقت الاستعمار. شوفوا. لا l'entretien. شوفوا. شوف شوف. نعطيهم تاع وقت. الاساتذه. نعطيهم. الاساتذة مغلفينهم مساكين. نعطيهم، شوفوهم. نعم. الاستعمار. من وقت الاستعمار راهم مغلفين الاساتذه، مزوقينهم. نعطيهم. les papiers مزوقينهم، les dossiers مزوقينهم، هذه شوف عينك. استاذ مسكينه، شوف الشاشات، شوف الشاشات، شوف طاوله، هذه عاد راهي احسن طاوله، احسن طاوله. طلع الفوق كارثه. هادو من وقت الاستعمار. لا لا. لا لا، مش تاع الجزائر. لا لا، مش تاع الاستعمار. من وقت الاستعمار. لا، لا، مش انا من 30 عام. لا لا، ماشي. على الاقل. لا لا، ماشي. كارثه. قولي قدام، قولي حالتها مش مليحه، ماشي تاع الاستعمار. راهي في حاله كارثيه. استاذه، استاذه. نعم. لازم تفرقي بين واش تقولي. هنا les parents d'élèves شوفي. قراو فيهم. قولي راهي قديمه، d'accord، حابين نبدلوها، حابين équipement جديد. L'entretien ما عندناش. صحيتي، تقول الاستعمار. البيبان لا. البيبان بلا وقت قفالي. الاستعمار، لا لا. البيبان بلا قفالي.